سلام البنات. اليوم عندنا عجينه وحده نخرجوا منها 4 تشكيلات. عندنا في المقادير نص كيلو ديال الزبده مزيانه ماشي مارغرين، عندنا سكر كلاصي 2 كيسان ونص، 2 فاني، ملح، 3 البيضات، 2 خمارات، دقيق كيلو زائد كاس، يمكن ما نحتاجوش الكاس. غنجمعوها وغادي نقطعوا العجينه على 4 ديال القطع. ناخذوا القطعه الاولى غنزيدوا فيها لو زيست سيترون الحامض محكوك 2 معالق، ومن بعد غادي نكوروها كويرات. غادي ناخذوا القطعه الثانيه غنزيدوا فيها 2 ديال معالق كاكاو، غادي نطلقوها بالمدلك وغادي نديروها بالمرشم مثلثات، وغادي نديروها في الطبسيل الفران وندخلوها للفران. عندنا القطعه الثالثه غنزيدوا فيها 2 معالق حتى 3 ديال اللوز مقلي ومهرمش، غادي نديروها بالمدلك طويله وغادي نقطعوها مستطيلات صغار، نديروها في الطبسيل ديال الفران وندخلوها للفران طيب. من بعد غناخذوا 200 غرام ديال التمر مع 200 غرام ديال الكركاع ونطحنوه مزيان، وغادي نديروه على شكل تميرات. وناخذوا قطع صغار ديال العجينه ونديروا وسطهم داك التمر وغادي نلويوه وغادي نديروه على شكل هلال، غادي نستفوه في اللاطه وندخلوه كذلك للفران. من بعد غادي ناخذوا الشكلاط الابيض غندوبوه ونزيدوا فيه 2 قطع ديال الشكلاط كحل باش يعطينا واحد اللون كراميليزي، ونزيدوا فيه اللوز مهرمش وغادي نغطسوا فيه داك المثلثات اللي طابوا ديال العجينه. ومن بعد غناخذوا الهلالات ونديروهم في السكر كلاصي، وناخذوا شويه المكسرات اللي عندنا مع 50 غرام ديال السنيده، 2 معالق العسل، نخليهم يغلاو ونديروهم فوق المستطيل. ناخذوا معلقه ونديروها فوق المستطيل وغادي نديروا لها لتحت الشكلاط الابيض. وها الحلوه ديالنا واجده.